في عندنا يعني ياما اجونا هيك قضايا المنظمه، يعني بندافع عن حقوقها وبنتابع القضايا عن طريق ليش؟ قاصر يا شباب الزواج انه بالمراهقه يصير هدول الشغلات ابتزاز. لا، في كبار كمان يسووا هيك شغلات، مو ضروري تكون مراهق حتى تسويها، كلها مبدا المتزوج يسوي هذا الشيء، غير المتزوج ولا واعي ولا ايش ما كان. فالانسان يضل على مبدأه وتركه اهله واخلاقه. مقدس بين الجنسين، بين الرجل والمرأة، بس عبر عن سنة محددة بالنسبة للشاب أو البنت، ما بنقول بس البنت، الشباب كمان، ما في وعي لعند الشاب والبنت بحيث بدهم يتحملوا المسؤولية بعدين بعد ما يتزوجوا، ما في، لأنه هن صغار بالعمر، المسؤولية مثلا من لبسها من احتياجاتها هي من طرف، من ناحية الزوج كمان وقتها بيقول ايش ما بدي اساوي، انت بدك كل شيء تحت امري، بس نحن بوقت هلا ما في عنا هيك شيء، لانه بحيث الاداره الذاتيه طبقت قوانين بحال اذا صار زواج قاصر انه بيتعاقبوا الطرفين، ورب كمان يعني غرامه، انه البنت لسه يعني ما فهمت الحياه، ما يعني انه قالت انه مثلا بدها تميز بين الصح والخطا، بالعكس لازم الشباب والبنات يكملوا دراستهم، يعني مثلا البنت كانت صغيره بالعمر وقتها بتصير مشاكل، وما يعني انه قصه انه نحن مو ضد الزواج، فهمانين شباب؟ انه لازم يكون الاعمار متفاوته بين الشاب والبنت. جوري هن شدتها ابوري هي شدتها رقمي هي ابتزاز الكتروني شقاماي تركي سبسكني بحثايت شدتها نفسي هي شدتها بهبالا شيرو بابك بدن ناسكرن شقاما بوجي يعني ان شدتي يعني عام ان قاربن بنت نثني شدتها السجني ما بوجي شدت كيف قشتي في مشاندن هم زارو هم يختيار هم جن هم ذهب على خود في صالة جبال سري هشمندية هرورده بوي رابوي بوي وك عادتك بوي وك تقاليد جمالنا. مثلا أنا هبالة بحثة آبوريك قال لك مثلا نعم بركنا له بشيء إيه باري مثلا كامل ضغطك نفسي ضغطك آبوري سر الجن شو ما هبالة جن قال لك زحمتي يا شدتي دبينن يعني كيفات بيجن هبالك جن هب جني وفات بيزارو بزارو كي بيهكي نه وقت جالي آبوري دخلت به وقت هيك حقي خوي ما في خوي آبوري سندل ناقي عملت اشتغل اجتماعي تمام يعني شدتها بود بقى خافتني مثلا قلتني بابيري ما هنا دبي دوسة خنجرة رحت بي ودوسة أخافتنا رحتنا بنا صار لروني دماغ ومرض كمان جيت حتى بنا سازي وأذكارهم سازيا خبري بقول بتشوا شبي أخلاق بأخلاق بون نتني داشين أس نفس هذه بكم شيء بأخلاقنا بس خلاقين وقت دشي بكم بأخلاق از هبالا خل كده كفتشي بكم شيء بأخلاق يا حبيبي أو قانون تحمي اللي يبتزوا اللي يحاول يبتز عن طريق الابتزاز الإلكتروني. الابتزاز الإلكتروني شو؟ يتعاقبوا عليها وياخذوا جزاء على هذا المستغل يستغل رقابات قانونية بحق والله فيها